هذه انا هبه اللي تزوجت براجل كاين في بلاد وهي كاينه في بلاد. اول حاجة خديت الفيزا ديال اوروبا وقررنا اننا نسافروا لمجموعة ديال الدول بما خرجوا لي الوراق فين غنسكن، ومشينا لباري مدينة الحب. قررت انني نمشي لطاليان باش ندير l'anniversaire ديالي. مع طفيت الشمعة لقيت راسي في اليونان كندوز شهر العسل، واختارينا جزيرة الحب اللي هي جزيرة ميكونوس، وكانت احسن ايام في حياتنا، فيها بزاف الدفء والقرب بيناتنا وذكريات غتبقى ديما جزء من القصة ديالنا. من بعد قررنا ان نديرو jet ski ونطلعوا لسويسرا، مدينة اللي كانت حلم بالنسبة لي فاش كنت صغيره، وانا كبيرة كنحقق الحلم ديالي. درت des activités كنت كنشوفهم غير في الرسوم فاش كنت صغيره، ولكن واخا السفر بزاف والتعب والجو كيتبدل في كل بلاد ما كنتش كنسى l'écran ديالي. Eucerin Pigment Control SPF 50، كينقص التصبغات، كيحميك من الشمس وكيوحد لون البشرة. La routine اللي كندير بالليل في كل sérum duo ديال Eucerin اللي كتقدري ديريه في الصباح وحتى بالليل، كيوحد لون البشرة وكينقص لك التصبغات. وبهذا الروتين حافظت على البشرة ديالي والنضاره ديالها، وسافرت حتى المكسيك 16 ساعه، وهذه هي البلاد اللي حسيت براسي كنتمي ليها وكنشبه ليهم بزاف. ما وقفتش غير هنا، مشيت لاسبانيا ومن ورا اسبانيا مشيت لبلجيكا، وانا كنهضر معاكم دابا وراني باقا كندور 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 بما خرجوا لي الوريقات، وباقا كنستعمل la gamme Eucerin anti-pigment. ما نساوش crème de jour اللي فيها SPF 30، protection UVA و UVB.